ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم أيها الأخوة بتحية أهل الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب الفضيلة العلماء والدعاة والمشاركين، أعضاء جمعية خريجي الجامعات السعودية، الحضور المبارك، قبل كل شيء أحمد الله عز وجل إليكم أن تفضل علينا بهذا الاجتماع المبارك وبهذه الوجوه النيرة التي هي أمامي، باجتماع طيب في أصوله وفروعه. وأدعو الله عز وجل أن يكون هذا الاجتماع مباركا موفقا مسددا، مبنيا على الإخلاص لله عز وجل والمتابعة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأخوة، هذا الاجتماع فرصة طيبة لجمع الكلمة وتوحيد الصف، وأن نتبادل الخبرات في موضوع له أهميته، معنونين بذلك هدي النبي صلى الله عليه وسلم، هدي النبي صلى الله عليه وسلم في تحقيق الأمن والتكافل والتعايش في المجتمع الإنساني. أيها الأخوة، كما أحوج العالم إلى هذا الموضوع المبارك والطرح الطيب لبيان هديه صلى الله عليه وسلم، فهو خير مثال وقدوة ضرب لنا صلى الله عليه وسلم أروع الأمثلة في حسن الخلق، تجمعت فيه صلى الله عليه وسلم الصفات الحميدة ومكارم الأخلاق، وشهد له الرب جل في علاه: وإنك لعلى خلق عظيم. عرف صلى الله عليه وسلم بالصدق، عرف صلى الله عليه وسلم بالصدق، وشهدت له قريش صلى الله عليه وسلم. كان أعدل الناس، وكان أرحم الناس، وكان أشجع الناس. عرف صلى الله عليه وسلم بوفائه بالعهود وعدم نقضها. فما أحوجنا أيها الأخوة إلى معرفة هديه لننطلق إلى ميادين الدعوة ونشر العلوم، علوم الكتاب والسنة والعقيدة الصحيحة السلفية الصافية السمحة. أيها الأخوة، في دعوتنا أهم سمات المجتمع، علينا أن نتمثل في دعوتنا أهم سمات المجتمع المثالي في الوسطية والاعتدال، وأن نتصدى بالعلم والمعرفة إلى كل فكر متطرف مال عن الطريق الصحيح. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم هي أمة وسطا، كما قال الله جل وعلا: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. أيها الأخوة، لا شك أن المسؤوليات التي تقع على أكتاف أمثالكم من العلماء والدعاة من حملة العلوم الشرعية إنها لتؤكد بذلك اهتمام المملكة العربية السعودية بخدمة الإسلام والمسلمين عامة، انطلاقا من دستور هذه البلاد القائم على الكتاب والسنة، وقادة يحملون هموم مسلمي العالم ورعاية لطلاب المسلمين وتعليمهم الدين الصحيح البريء من الغلو والتطرف. لهو يا عباد الله من أهم أهداف
ما تقدمه المملكة العربية السعودية لطلاب المسلمين من المنح في الجامعات السعودية، وبذل قصارى الجهود في التعليم والتثقيف على أسس متينة ليعودوا إلى أوطانهم سفراء الإسلام ومعلمي الأنام، ويسهموا في نشر العلم وبث الخير والقضاء على دياجير الجهل والشرك والبدع والخرافات بالحكمة والموعظة الحسنة. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ويتميزوا في أقوالهم وأفعالهم بالحلم والإناة لينالوا ثقة وتقدير المسؤولين في تلك البلاد وفي مجتمعاتهم. أيها الأخوة، يجب أن تكونوا دعاة إلى الله على علم وبصيرة، ويكون انطلاقكم يا أخوان في ميادين العلم بالحكمة والدراية، ويكون منهجنا هو منهج أنبياء الله ورسله بالدعوة أولا إلى التوحيد والنهي عن الشرك ثم إلى بقية الأحكام. أيها الأخوة، الكلام معكم ذو شجون، ولن أوفي هذه الكلمة حقها وأنتم أمام مشوار علمي مبارك وقف عليه علماء أجلاء مباركون معروفون بعلمهم ومنهجهم وتوجههم، وكان لهم عمل جبار مبارك وقفنا عليه على تلك الأعمال من خلف الكواليس، وأنا وأنتم بشوق لهم. فلا يسعني بعد شكر الله عز وجل إلا أن أشكركم وأشكر الجميع مبطنا بذلك بالدعاء الخالص لكم بالتوفيق والسداد. ولا ننسى بالشكر إخواننا في هذه الجامعة المباركة جامعة الهند الإسلامية على هذه الاستضافة الطيبة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.